لك la crème تاعو، شفتوها؟ هذيك هنايا راهو في ال vert، صبروا معايا. السعر تاعو من 1800، مليون و800، درنا له خصم ب 650 الف. الله اكبر. شوفوا معايا، هاوليك le modèle هذا هي الموديل في ال sirène كما راكم تشوفوا، القدام قصير واللور طويل، وهذا هي اللي يجي في العريض، هذا اللي يجي في العريض. هاوليك هذا في العريض كيف كيف le même principe، القدام قصير واللور طويل. تاع les grandes tailles كاين 250 الف. 250 الف برك la grande taille. 250 الف. Franchement c'est l'occasion jamais. XL و 5 XL، voilà شوف. 5 XL والربعه XL البنات، et voilà 6 XL البنات. La robe soirée هذه اللي خدموها لكم خصيصا محلات النور على نور. شوفوا l'épaule تاعها كيفاش يجي مخدوم هكذا كاملة بالعقاش. بنات شوفوا هاو الحانوت ديالنا نور على نور. هاوليك هنايا رانا في زوج عيون كما راكم تشوفوا، القواس تاع زوج عيون. هاوليك هاو منا المسجد تاع جامع بتشين، هاوليك ومقابل جامع بتشين كاين محطة المترو تاع ساحة الشهداء، راهي juste en face ليه هكذا. Donc محطة المترو ساحة الشهداء تلقاو مقابلها الجامع، زيدوا avancez شوية تلقاو القواس هادوما. هاوليك الحانوت ديالنا وين راه، شوفوا ال blanc ما شاء الله، تشوفوا لون تنساو لون، ربي يبارك. شحال شابه la couleur، ما فرات rose ما فرات شباب. 550 الف. تحفة تحفة. هذا ب les talons وفيه حتى ال double X 3 كاع، حتى 3 XL. هذا روعه، هذا بشعركم غير مطلوق هكذا، خدموا له شوية ondulé ولا شوية maquillage des talons يخرج روعه. هنا لحقنا المفاجاة، هذا الاسبوع هذا درنا solde عظيم. هيا الله، هذا كان يدير 1800، مليون و800، مليون و800 في deux pièces. صحيتي تاع رايس هذا، وفيه la traîne هذه. Bon هو كي يكون ملبوس ليبان. شوفوا هاوليك، شوفوا يجي طويل اللور، هاوليك كيما راكم تشوفوا. Voilà ها هوك، هذا تاع تصديره تاع حنة تاع voilà فيه الالوان. شحال شباب ال vert pistache يهبل. شوفي شباب، شوفوا الخدمة ديالو بلي خدمة يد وبال les vis، العقاش تاعو ب les vis. صحيح. شوفي مليح، زومي لهم بلي الخيط بالخيط هاو يبان خدمة يد ما شاء الله. وفيه الالوان وفيه les couleurs. قولي لي les tailles وين يلحقوا؟ فيه يلبس ما شاء الله grande taille. يلبس la grande taille double XL تاعو لباسه. قد تقولي حتى 60. الله يبارك. ما شاء الله يبارك في عمرك. قالك يلبس حتى عريض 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 هكذا، فيه من ال M حتى ال double. قولي لنا السعر الجديد. نروحوا البوبيه نشوفوا ونقولوا السعر. هيا صح. شوفوا هاي لك la crème تاعو، شفتوها؟ هاوليك هنايا راهو في ال vert، صبروا معايا. السعر تاعو من 1800، مليون و800، درنا له خصم ب 650 الف. الله اكبر. شفتها هاوليك فيها الشلقه منا ومنا 650 سمعتوني تسمى 3 خطرات تقسموا البخي على 3 البنات، 650 الف. Donc اللي حبت ت profiter، العرايس اللي حبوا ي profiter هاوليك ما شاء الله. هدايا تلبسيه في الحنة ديالك، تلبسيه في عشاك، ديري به تصديرتك عادي شباب بلا traîne ما شاء الله. هذه غير ما يفوتوش هذه الفرصة، صدقيني. 1800، مليون و800 ل 650 محدودة 200 حبه وخدمنا منها ما شاء الله. واش بقى profiter، توصل 58 ولاية حتى لباب الدار. شوفوا خدم بالشعر هنا العرايس، انا سهلنا لكم تزوجوا برك. هيا تزوجوا هيا. خفيفة برك. شوفوا لي البنات، ها لك les couleurs ديالو. شوفوا ال vert، هذا لون، شوفوا ال vert هذا c'est un bleu vert شباب. سامحونا بك سلعه كي في الساشيات شوية مكرفسين، mais اكيد كي دوما في ما شاء الله. Deux pièces كيما قلنا البنات. عندنا هذا البوردو، هادو بالنسبة لي بعاد بالك ما يقدروش يجوا يشوفوا les يديروا les captures وتعرفوا الالوان. شوفي الباج تاعو شحال شباب، الباج بزاف demandé، بزاف بزاف شباب. شوفوا شوف هاي ليك la traîne تاعو كيفاش تجي، شفتوا؟ شوفي ال orange ديالو، شوفوا ال orange، شوفي ال rose. هذا ماشي هذا rose، الاخر موف. شوفوا Même هذا تاع عروسه couleur. لا la couleur. Voilà. شفتوا؟ هادوما اللي كيما قلت لكم البنات تاع طابله تاع 150 الف، نوريكم شوية les modèles اللي فيها. شوفوا لي voilà، ما طولوش البنات parce que vraiment quantité limitée. هذا الموديل هذا حنوري لكم دركا، فيه ال sirène وفيه العريضة. شوفوا اليدين تاعو كيفاش جايين هكذا، يجوا هكذا flou flou. دوك نسيو نعلقوا لكم واحد في نسيو نعلقوا لكم واحد. شوفي هاوليك حوته، هذا sirène، هذا sirène. شوفوا اليدين تاعو، دوك نعلقوا لكم واحد في السنت باش تشوفوا يعني يبان لكم حسن. شوفوا معايا، هذا يجي sirène، دوك نعلق لكم واحد من واحد هكا واحد هكا باش تشوفوا، ويجي القدام قصير واللور طويل. شباب الموديل هذايا هكذا. شوفوا هاوليك ثاني، هاوليك même هذا العريض، هذا العريض كيف كيف ثاني، القدام قصير واللور طويل. هادوما 150 الف. هامليك شوفوا معايا، هاوليك le modèle هذا هي الموديل في ال sirène كما راكم تشوفوا، القدام قصير واللور طويل، وهذا هي اللي يجي في العريض، هذا اللي يجي في العريض. هاوليك هذا في العريض كيف كيف le même principe، القدام قصير واللور طويل. اليد تاعهم هاي اللي كيفاش تجي مروحة سيداتي، ها شفتوها، شفتو في ال cache-cœur هذا يجي هاوليك في الخدمة ديالو، وتجي فيه الشلقه حوته سيداتي sirène حب يقول، يجي كاملة genre droite والتحت يجي évasé. شفتو دوك نوريكم شوية الالوان ديالو. شحال السومه هذا؟ هذا راه ب 350، 650 رجعنا 350، 650 راهو 350 الف. شوفوا هذا في ال bleu nuit، شفتو صح. هذا في لبستو يدخلوا الصفحة تاعو فيسبوك، دخلوا في فيسبوك، ها هي الصحة قوة. هذا surtout الا كان سعيتي la taille madame، هذا والله غير قوة. شوفوا ال marron، شوفوا شحال باطل اللي ما تبروفيتيش 350 الف. شفتو اللي ما تبروفيتيش غير القماش ديالو bisou bisou ياك. هذا تكون la taille تاعك الشابة يجيك روعه. شوفوا ثاني ال bleu roi يهبل، bleu roi الشباب، la couleur تهبل. شوفوا la couleur هذه رايحة للباج. المهم دخلوا للصفحه، راني خليتها لكم في اول la vidéo هايدا باش تشوفوا le modèle ملبوس. البنات la robe soirée هذه اللي خدموها لكم خصيصا محلات النور على نور. شوفوا les épaules تاعها كيفاش يجي مخدوم هكذا كاملة بالعقاش، فيها واحد الالوان يهبلوا، خادمينها بالوسمو بالساتان، وجاية هكا cache-cœur سيداتي، وفيها bon جاية droite sirène ياك. جاية sirène هذه على ال côté voilà، وهذه تجي على le côté بزاف شابه في لبستها. هذه ملبوسه في الفيسبوك؟ لا هذه دخلت من هادو واش قاعدة هنا وهنا. ما بقاش فيها هذا واش قاعد. و les tailles تاعها وين يلحقوا؟ حتى ال double XL maximum، حتى ال double XL فيها. شوفوا la couleur اللي فيها، لا لا la couleur اللي تهبل، الوانها تحفة. c'est du satin البنات كما راكم تشوفوا، الوانها يهبلوا، كل لون احسن من الثاني. هذه كمية vraiment محدودة البنات، ما فيها حبيبات ما تطولوش. صوروا وبعثوا لهم. voilà هادو هما. هذا شحال قلنا الموديل هذايا؟ هاي par exemple هذه ال XL تحت تلبس double maximum. D'accord. شحال قلنا السومه فكريني؟ كانت 750 حطيناها ب 550 الف. D'accord، كانت 750 الف راهي 550 الف سيداتي. مرحبا بها. Voilà شوفوا معايا البنات دوكا حنوري لكم هادو les deux modèles. شوفوا لي هذايا ما بقى لهمش، بقى لهم في اللون هذا. شوفوا شحال شباب، دوك ندني لكم تشوفوا مخدوم كاملة بزويتنات هنايا كما راكم تشوفوا. هنايا راهم chargé زويتنات كما راكم تشوفوا هنايا، من بعد هاكم تشوفوا هنايا هاي ديك الشلقه. هاوليك ندني لكم تشوفوا الخدمة ديالو، خدمته شابه تشوفوها قدامكم. هاوليك جاية هكذا بال واسمو بالفتله، voilà بالفتله. اي صاغي يروحوا الكلمات. هاوليك شوفوا معايا هاي ديك اليد تاعو كيفاش جاية شباب، الان متحوف على بالكم الخدمة تاعو تبان لي هادية. ما مقماش شباب ما شاء الله. هذا قلنا 350 الف، هذا كان بزاف اغلى من هاد السومه، راهم دايرين له 350 الف. اللي حبت profiter ويعجبها هاد اللون مرحبا بها. عندنا ثاني هاد الموديل هذايا ثاني اللي ما يحبوش حاجة voilà، حاجة خفيفة، حاجة classe، هاي ليك حاجة simple. دائما نقولوها باللي ما كاش كيما حاجة simple على كل حال، ولا يبقى الاذواق تاع كل واحد كيفاش. شوفوا الالوان ما يخلصوش. شوفوا حوروات صافي، شوفي الشفيفه تاعهم يتبدلوا. D'accord. كاينه هذه، شوفوا كاينه هذه، شوفي هذا. ايه ماشي كيف كيف، oui شتا. كاين هذا. هذا ثاني 350. كامل كامل. كامل هادو ما 350. شوفي. شوفوا هذا ثاني هذا. هادو كامل 350 ألف. 350 ألف. الألوان ما يخلصوش، الله يبارك. شوفوا ال bleu ثاني روعة. voilà هادو هما 350. زيدو شوفوا موديل 50 ألف. voilà هذا ثاني 350. شوفوا شوفي خدمة هكذا حتى لتحت، même على الجناب هاي اللي كيما راكم تشوفوا مع الشلقة من ومن يجي عريض quand même من تحت. couleurs الالوان ديالو comme toujours، الالوان ديالو شوفوا روعه، الوان تشوفي حاجة تنسي حاجة. ربي يبارك. شوفوا ما شاء الله تبارك الرحمن. هذا 350 يمشي لنا ما شاء الله. 350 هذا مطلوب بقوة. ايه parce que ما فيش بزاف الوسم ولا وما يديموداش، حاجة كي تكون simple تبقى دائما. ربي يبارك. شوفوا ال bleu ديالو. صوروا البنات، يعني قلت لكم ونزيد نعاود، اي حاجة عجبتكم que ce soit que ce soit رحتوا للحانوت شريتوا من الحانوت تدوا معاكم التصاور تاع واش حبيتوا، ولا رحتوا ولا بعثتوا لهم باش يبعثوا لكم في الارقام هادو اللي مظاهرين هنا معاكم، فيهم الفايبر والواتساب، يبعثوا لكم فين ما كنتوا 58 ولاية. هكذا بلا ما ننساوه تاع les grandes tailles كاين 250 الف. 250 الف برك la grande taille. 250 الف. Franchement c'est l'occasion jamais. L و 5 XL voilà. شوف 5 XL وال4 XL البنات. اي voilà 6 XL. Donc البنات la grande taille اللي ما بروفيتاتش دوك في la période هادية ما على باليش وقتاش تبروفيتي حنونتي. Donc ما même الا ما عندكش مناسبة شري وحطيه حبيبتي، تجي الوقت وين تلقايه. Petite taille كاين ثاني كلش كلش 250 هذا ال côté. شتي كاينه جهة رانا حاطينها spécial لل solde غير ب 250، même de bleu cloche 250 الف. كلش 250. هادو كاع 250. شوفي ها موديل كيما هذاك تاع 350، هذه راهي 250. شباب شباب. نزيد نوريك واحد الموديل ثاني 250 يهبل. درنا له هذا باش نشوفوا علاش راني نقول شباب. شوفوا الخدمة ديالو هكذا فيه غير هكذا حتى لتحت simple. شفتوا ما شاء الله 250 الف. شوفوا معايا كاين ثاني هذا الموديل البنات، شوفوا نوريكم السنة نوريكم القماش ديالو. انايا على بالكم هذا تاع demi-saison ما سخون ما بارد. Voilà هذا تاع هذا الوقت يعني. هاوليك شفتوا كيفاش هاوليك حكايته كيفاه. هاي الخدمة ديالو سيداتي، نوريكم الالوان ديالو. هذا شحال دار؟ 250. 250. شوفي هذا ال côté كامل ب 250 الف. ومنا هادو 350. وراهي معمره les modèles. علاش قلت لك نعاود لهم يجوا يخربوا. شوفي وتقلبي وتحوسي تلقاي تطيحي في فايس في حاجة شابه. هذايا فيه les couleurs. شوفي هذا ما يشبهش لهذا، هذا chargé الرشمه ماشي كيف كيف. كلوش هذا double cloche ومخدوم غير في الصدر. شوفي الله اكبر. شوفي فهمتيني؟ فيه les 250 الف البنات. Voilà 250 الف. Marron chocolat رايحة بوردو رايحة. و les deux les motifs في زوج عندهم فيهم les couleurs. Deux motifs ما شاء الله 250 البنات. المهم حباباتي الزينات خاوتي تاني باش ما تزعفوش عليا، انا لحقنا لنهاية الفيديو. ان شاء الله يكون عجبكم، ما تنساوناش ال j'aime اللي عجبكم، بارطاجيوه مع حباباتكم مع صحاباتكم اللي قاعدين في الدار، اللي ما يخرجوش اللي راهم يربوا كامل هكذا باش يشلوا عويناتهم هما تاني. Donc هذه هي، تهلاو لي في روحتكم، اللي ماشي مشتركة تشترك parce que راه جاي الجديد بقوة مع خديجة. تهلاو لي في روحتكم، الى الفيديو القادم ان شاء الله.